إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. منبر الفكر، إعداد وتقديم محمد عبد الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في مستهل حلقة جديدة من هذا البرنامج، والذي يسعدنا أن يكون معنا ضيفا في هذا اللقاء فضيلة الأستاذ الدكتور محمد داود، الأستاذ بجامعة قناة السويس. دكتور محمد، نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم غير مجتمع البداوة إلى مجتمع الحضارة. لقد كان تأثير حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم في بيئته عظيما. أستاذنا، والسؤال: كيف غير نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم وأصلح هذه البيئة العصبية العنيدة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، وبعد. إخوتي في الإنسانية، إخوتي في الإيمان، جاء في القرآن الكريم قوله تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. هذه الآية الكريمة جواب محكم عن سؤال مهم: كيف غير نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم مجتمع البداوة بكل معنى إلى مجتمع المدنية والحضارة بكل معنى؟ وتبين الآية الكريمة أن ذلك كان بتلاوة الآيات التي تمثل المرجعية لهذه الأمة في أخلاقها، في عبادتها، في صلتها بربها. ويصاحب التلاوة التعليم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الأمة القيم القرآنية الربانية في هذه الآيات. ويأتي دور التربية. ومصطلح التربية في حياتنا المعاصرة واسع في دلالته، يشمل تربية الفكر والعقل والسلوك والأخلاق، العبادات، يشمل جميع جوانب الحياة. ومصطلح التربية هكذا هو المرادف للمصطلح القرآني التزكية، التي تطهر الإنسان من قبائح الفكر والسلوك وتجعل الحسن طبعا في الإنسان. إنها تحول المثل النظرية إلى واقع عملي، وهذا الذي تبينه الآية الكريمة. إذن كيف غير نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم مجتمع البداوة إلى مجتمع حضاري عظيم؟ الآية أحصت وظائف النبي في أمته، رسالته في أمته، مهمته في أمته. أول شيء وصل الأمة بمرجعيتها ونبعها الصافي الذي تعود إليه في آن آن وحين، لا تنفصل عنه أبدا. إنه الآيات. وإن أوقات عز الأمة وشرف الأمة ومجد الأمة وتمكن الأمة وقوة الأمة كان دائما في أوقات وصلها بهذه الآيات وبهذه المرجعية في كل جوانب حياته. وأن ضعف الأمة كان في الأوقات التي انفصلت هذه الأمة عن مرجعيتها الربانية، عن آيات الذكر الحكيم.
الأمر الثاني تربية الأمة بهدي هذه الآيات، التزكية. الثالث ويعلمهم حقائق هذا الكتاب ليكونوا على بينة وبصيرة بأسباب الرفعة، بأسباب العلو، بالسنن الإلهية في الناس، في الأمم، في المجتمعات. ثم بعد ذلك يعلمهم الحكمة. الحكمة هي السنة، نعم، من معانيها في القرآن الكريم. والحكمة هي حسن الفهم ووضع الأشياء في مواضعها وتنزيل الأمور في منازلها، نعم هي كذلك. إذن هي تشمل كل هذه المعاني، تشمل السنة وتشمل النبوة وتشمل حسن الفهم والعقل ووضع الأشياء في مواضعها وتنزيل الأمور في منازلها. هي تشمل كل هذه المعاني. وتشهد الدنيا كيف غير نبينا الهادي وأصلح وهدى. نعم، حتى قال مايكل هارت مؤلف كتاب العظماء 100 أعظمهم محمد صلى الله عليه وسلم، وكان الأساس الذي بنى عليه العظمة، معيار العظمة، قاعدة العظمة، هو القدرة على التغيير بحكمة، ومدى التأثير في التاريخ فالناس بآثارهم. نعم، غير نبينا الهادي وأصلح بالتعليم والتربية وليس بالإكراه، لأن الإكراه على الفضائل لا ينتج المجتمع الفاضل ولا الإنسان الفاضل. والشواهد على ذلك كثيرة من سنة نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم. تدبر معي كيف علم وربى صلى الله عليه وسلم بالحكمة الشاب الذي سأله أن يأذن له بالزنا، حتى بعد أن انتهى الحوار مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صار الزنا أبغض شيء عند ذلك الشاب واهتدى. كذلك كيف ربى نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم وأصلح ذلك الأعرابي الذي بال في ناحية من المسجد، حتى بعد أن نصحه نبينا الهادي تخلق بخلق سيدنا رسول الله واهتدى بهديه. كذلك كيف أصلح وربى نبينا الهادي صلى الله عليه وسلم الأعرابي الذي أغلظ له في القول وقال له أعطني يا محمد من بيت المال، فليس هذا المال مال أبيك. نعم، وكيف قرأ نفوس من حوله محب السلطة لما قيل له ساعة الفتح إن أبا سفيان رجل يحب الفخر، فقال صلى الله عليه وسلم من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ليدفعه إلى حسن الإيمان، فهذا مدخله وهذا بابه. ولما جاء محب المال يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاه النبي قطيعا من الغنم، فأتى قومه وقال إن محمدا لا يعطي عطاء ما يخاف الفقر، فرغب قومه في الإسلام. ولما واجهه محب المنصب والصيت والشهرة سراقة بن مالك بشره النبي صلى الله عليه وسلم وقال له كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى وقد فتحت مدائن كسرى. فليكن للمربين وللمعلمين وللكتاب، فليكن لنا جميعا أسوة حسنة في نبينا الهادي كيف نغير وكيف نصلح. هذا وبالله التوفيق. إخوتنا في رحاب الإيمان، في ختام هذه الحلقة نتقدم بخالص الشكر والتقدير لفضيلة الأستاذ الدكتور محمد داود، الأستاذ بجامعة قناة السويس، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنزلنا إليك الذكر لتبين
للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. منبر الفكر، إعداد وتقديم محمد عبد الحق.